كل عام وانتم بخير. نسيت اطلب بيبسي او مي، فحطوا لي بيبسي ومي وهذا الصوص. خلص اكل واتحاسب وياهم. بيبسي رهيب، ترى بيبسي عادي. انا والله نسيت اطلب، بالله العظيم والله دايخ قسما بالله ما اروح والله اذا ما ادفع. قسمت البيبسي والمي، بس البيبسي. المرة الجاية اعطيكم double. شكرا لكل واحد دعمني بالمقاطع الراحت، خاصة اللي دزوا هدايا. اخوان، انا من اقول سبونسرية او داعمين ما اقصد تدزوا لي هدايا، بس اقصد الشركات العملاقة، الرعاة. عيني عيني بيها شي. وصلنا البيت، bye.